السلام عليكم. معكم الدكتورة هالة يوسف من ران كلينيك. النهاردة أنا عاوزة أوجه كلمة للأهالي اللي بيحاولوا يغصبوا أولادهم على أكل كميات كبيرة من اللحوم، أو على الشباب اللي عاوزين يعملوا bulking up وبيروحوا للجيم والكابتن بيطلب منهم إنهم ياكلوا 4-5 بيضات، أو يعني كميات كبيرة قوي من اللحوم. وكمان الست الحامل اللي خايفة لحسن تكون ما بتاخدش بروتين كفاية ليها هي والبيبي، وكمان اللي مثلا باباه أو مامته عايشين معاه برضو بيبقى قلقان لحسن يكونوا مش واخدين بروتين كفاية في الأكل بتاعهم. احنا ليه كلنا خايفين كده من نقص البروتين؟ هو كمية البروتين اللي احنا محتاجينها قد ايه؟ والمصادر اللي احنا ممكن نجيب منها بروتين هي ايه؟ في الواقع ان الجسم ما هوش محتاج كمية البروتين كبيرة قوي زي ما احنا متخيلين، بالعكس. البروتين ديفيشنسي من الحاجات النادرة جدا، ما بنشوفهاش كتير. يعني في الأطفال عندنا حالتين، عندنا الميريزمس اللي بيبقى فيه general nutritional deficiency، يعني الأكل تقريبا الطفل ما بياكلش خالص في حالة مجاعة، وعندنا الكوشوركر اللي هو بيبقى فيه يعني specific deficiency في البروتين، يعني البروتين بس هو اللي ناقص من الدايت. والموضوع ده في الحقيقة ما بنلاقوهوش إلا في الطبقات يمكن اللي هي فقيرة قوي، وكمان ما عندهاش درجة كبيرة من الوعي. لكن في الناس العادية، بالنسبة للناس العادية ما بيحصلش البروتين ديفيشنسي، نادر جدا. هي احتياجات البروتين طبعا بتختلف من شخص لشخص. يعني الإنسان السليم مش زي الست الحامل، مش زي الإنسان الأثليتيك اللي هو الرياضي، أو الإنسان طبعا شخص في المستشفى مش زي الشخص المسن، بتختلف من شخص لشخص. ودي طبعا يعني ممكن ان احنا نقيسها عندنا في العيادة، لكن انا عاوزة اتكلم بصفة عامة عشان نبقى واخدين بالنا قد ايه كميات البروتين اللي احنا بنحتاجها ممكن تبقى بسيطة. الانسان بيحتاج من 0.8 ل 1.8 جرام بروتين per kilogram body weight، يعني من 0.8 لغاية اقصاها 1.8 جرام من البروتين per kilogram body weight. يعني الكمية دي ما هياش كبيرة أبدا، خصوصا إن البروتين موجودة في كل حاجة بناكلها. طبعا كل حاجة بناكلها، أنا هنا بتكلم على الريل فود وليس الجنك فود، ولازم نفرق كويس قوي بين الاتنين دول. الريل فود طبعا اللي هو اللحوم والبقوليات والنتس، طبعا المكسرات والخضار والفاكهة، ده ريل فود. دون ذلك ده جنك فود. خلاص، فلما نتكلم عن الريل فود، تقريبا كل الريل فود اللي بناكله فيه بروتين. طيب البروتين موجود اكتر في ايه؟ في اللحوم ولا في الخضروات؟ انا سامعه ناس كتيره قوي اتسرعت في الرد دلوقتي وقالت لي في اللحوم، لكن الموضوع مش بالبساطه ديت. احنا عندنا طريقتين بنحسب بيها كميه البروتين الموجوده في الاكل. الطريقه الاولى ان احنا بنحسب كمية البروتين اللي موجودة في كل جرام من الطعام، والطريقة التانية ان احنا بنحسب كمية البروتين اللي موجودة في كل كالوري من الطعام. لو حسبنا بالطريقة الأولى بنلاقي البروتين موجود أكتر في اللحوم، لو حسبنا بالطريقة التانية بنلاقي البروتين موجود أكتر في الخضروات. يعني إيه؟ يعني لو أنا معايا 100 جرام من اللحمة هيكون فيها بروتين أكتر من 100 جرام من الخضروات، لكن لو معايا 100 كالوري من الخضروات هيكون عندي بروتين أكتر من ال 100 كالوري من اللحوم. طبعا كل نوع من البروتين ليه وعليه. يعني البروتينات النباتية يمكن بنحتاج ان احنا ننوع فيها شوية، لان هي بتبقى incomplete او complementary protein، فبنحتاج ان احنا ناخد من كذا نوع منها. الانيمال بروتين يمكن بيبقى عيبه ان انتيجينيك شوية، فما بيقدرش ان احنا نكتر منه قوي. فهو الفكرة ايه؟ الفكرة ان البروتين موجود في كل حاجة يا جماعة. فأنا بس برجو أهالينا إن هما اللي بيغصبوا ولادهم على أكل اللحوم، مش شرط لأكل اللحوم. لو هما أكلوا real food بس أكلوهم وخلوهم ينوعوا في الطعام ويدوقوا كل حاجة ويتذوقوها، بحيث إن هما يبقى اديناهم variation من جميع أنواع التيستس الموجودة. بالنسبة لولادنا اللي عاوزين يتمرنوا وعاوزين يعملوا bulking up، أرجوكم بلاش كميات كبيرة من الانيمال بروتين، لأن زي ما اتفقنا الانيمال بروتين انتيجينيك، ولو كان كميات كبيرة منه على المدى الطويل ممكن ان هو يقلب معانا كارسينوجينيك. واحنا فعلا مش محتاجين كميات البروتينات الانيمال بروتين بالمنظر ده. هو حتى لو انتوا دخلتوا على الجوجل كتبتوا فيجن بودي بيلدينج، طبعا الفيجن اللي هو الشخص اللي هو ما بياكلش لحوم خالص، البودي بيلدينج يعني you will be surprised على البوديز اللي هتشوفوها.
وكمان البادي بيلدينج دوت من غير supplements. يعني أنا مش بقولك إن هو مثلا vegan وبياخد supplements، لا، ده هو purely vegan food و body builder at the same time. بالنسبة للسيدة الحامل فهي طبعا لازم إن هي تكون متابعة النوتريشن بتاعها كويس قوي عند أي نوتريشنست أو dietitian. وإن شاء الله أنا هبقى أقدم لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله. Stay healthy.